اش خباركم؟ مبروك العواشر. كانت عندي واحد جيران دياولي الله يعمرها دار. كان عندي جاري ساكن حدايا، جاري ما مجوج شاي، لا ماشي ما مجوج شاي، تخاصم مع المراة وديك الشيء كبر ما بيناتهم وما بقاوش كيتفاهموا وجرى عليها. وانايا والده واحد جوج الولاد مع واحد الراجل، في الشكل كيمشي ما نعرف فين كيمشي، كيخدم، كيقول لي كنخدم، بالحق تيجيب لي ما ناكل انا ولادي، ولكني تيضرب واحد نص عام ما تعرفيه واش كاينه ولا ما كايناش. راني مزوجه وفي نفس الوقت بلا راجل. كنت كنبقى ندبر هنا وندبر لهيه، شنعسو عليا وما غطى ليا ودنيا. اش غنعاود ليكم؟ كنت مدايره بحال ديك الخيمة اللي بلا وتاد، الناس كلها عندها الرسام وانايا بلا رسام. كنت كنرد الراس غير على جاري، كان حنين معايا وكيحن عليا وكنشكي عليه، وكنا بعض المرات كنشركوا الماكلة. تيقول لي غنجيب لك شي سخيره وطيبي ليا. كان تيمشي يتسوق هو الخميس، كان سوقنا هو الخميس، كيتسوق. بعض المرات كنصيفط معاه هكا يتسوق ليا. كتعرفوا الناس ديال الدوار، مرة ندركو نمشيو، مرة ما ندركوش، نصيفطو غير شي واحد غيتسوق تنسيقوا له الخبار، كنصيفطو معاه بحال هكا الحيمات ولا حوتات ولا تساويقه للدراري ولا زويتنات هكاك، ولا كيف كيقول المثل عمش ولا عمى. وكنت كنرد عليه الراس، ما كان عندي لا با لا امي لا خوتي، كنت كابره غير مع عمتي. لصقاتني بكري لهاد الراجل ووحلاتني فيه باش تهنى مني. ايوا واش غندير؟ انا كندور لا حنين لا قريب، ديك الراجل بحال اللي ماشي راجلي. هاد جاري هذا كان تينج جلالب وكنت كنمشي نعاونو. مرة كيروف عليا بديك 200 ريال، 400 ريال، 300. كانت ليها بال فوقتنا، كانت كتسوقني، كنت ديما كنتعاون معاه وكيعاونني حتى هوايا، وكنتونس انا وياه، كنسى مشاكلي بيني وبينكم. لقيتو حنين ولقيتو تيفتش فيا. شكون اللي يفتش فيك في هذا الوقت؟ وكنت كنرد عليه الراس، غير كنحل عيني كنمشي لعندو كنطل عليه نقول له كي صبحتي وكيف بقيتي. هكا كنا مع بعضياتنا في الدوار ديالنا، وبقينا هكاك في ديك العلاقة. هو تفارق مع المراة صافي طالقو، وانا زدت عمرته في راسي وليت ما كنتفارقش معاه، وليت ديما عنده، ولا ما مشيتش كيعيط ليا غير من تمايا، حيت الصور على الصور، ولا كيصيفط ليا مع ولادي. بقينا هكاك وطالت العشرة ما بيناتنا، ولينا حباب، لا هو تقدر يتفرق عليا ولا نقدر نتفرق عليه. ولينا كاع كناكلو مع بعضياتنا وكنطيبو كاملة وحده. اليوم غدا كيجي نهار الخميس كيمشي يتسوق، كنوصي شنو يجيب ليا، الا كانت خاصاني شي حاجة لولادي كيجيبها ليا. حتى واحد النهار فكرت وقلت شنو غندير، راجلي ما كيجيش كاع، ما كيسولش فيا، ولا كيضرب عام. تنقول اجي يا راسي، واش انا غنبقى عايشه مع هاد الراجل بحال هكا؟ ما عرفتو فين كيمشي، ما عرفتو هبيل، ما عرفتو بعقلو، ما عرفتو شنو. وانا نمشي لعند واحد الفقيه تيفهم شوية وتيفهم في المسائل ديال هاد الشيء هذا، فقيه ديال الجامع وكيعرف هاد الشيء ديال الزواج والطلاق وهاد الشيء. وانا نشكي عليه، قلت له اسيدي اش غنعاود لك، ما عرفت باش نبدا لك وما عرفت ما نعاود لك. انا واحد المراة عندي جوج وليدات ومزوجه، بواحد الراجل. ما عرفتش واش راسي مجوجه ولا ما مجوجاش. هاد الراجل كيجي عندي مرة في 6 شهور، ودابا راه ولا كيجي مرة في العام، ومن القدام ما نعرفش غادي يكون، واش ما غاديش يجي عندي كاع ولا شنو. قول لي يا سيدي شندير. وفوق من هاد الشيء راه بحال البهل اولا كيتبوهل عليا، ماشي كيجي عندي ويقول لي انا راني خدام وانا نجي لعندكم وانا هادي. تيجي لا سلام لا كلام، تيخلي لي شي بركة وتيمشي. ايوا لا هذا راه باين مجوج وغادي يدير عليك ديك الدار ديال المسكين. واشنو المعمول سيدي؟ ايوا دابا شنو غنقول لك بنتي؟ دابا خصك تفارقي معاه، ولا شوفي انتي شنو ناوية، واش باغية تكملي معاه ولا باغية تبداي حياة جديدة وتشوفي صوالحك. انتي تعرفي. انا سيدي جيت عندك باش نتفارق معاه، ندير حل باش نعرف شنو اللي ليا واللي عليا. ايوا سمعي شنو غيجيك مليح. غتبداي تصايبي في الوراق وغترفعي دعوه. وانا سيدي ما نعرفش لهذا الشيء كيفاش كيديروا له. انا غنوقف معاك سيدي وغندير معاك هذا الشيء لوجه الله، الله يرحم لك الوالدين. ومن غدا دوزي عليا وغنمشيو للقريه باش نقادو هذا الشيء. ايوا داك الشيء اللي كانت عندي واحد البركة ديال الفلوس دايرها تحت مني، اللي غدا حتيت على جلابتي وخليت ولادي مع جاري ومشيت. وديك الراجل مسكين طاح عليا بحال درهم الحلال، وقف معايا تتفارقت مع راجلي. وعاد غادا نبقى نشد النفقة من الفوق، النفقة ديال ولادي. ديك الساعات حسيت بواحد الراحة نزلات عليا، ارتاحيت، وليت كنحط راسي كنمشي في الليل ملي كنعس. تفرغت لجاري، زدت على ما بيا. داكشي اللي كنت كنديرو في الاول وكنت كنراعي لراجلي، دابا زدت صافي، حسيت براسي وليت حره ندير اللي بغيت، ولا يني في حدود. ولينا شاركين الفطور والغدا والعشاء والترديده، كلشي كيديني غير الرقاد لخيمتي. ايوا ولينا حباب وعائلة. واحد النهار جاري قال لي يلا نمشيو لسيدي مبارك، نمشيو نزورو شوية ونتساراو نجيبو الزيارة. قلت له ما كرهتش شي، كنشوف الناس كيمشيو له وانايا ظروفي وحالتي ما كيسمحوليش، كنتحسر في خاطري وصافي. شكون اللي كراه يفوج؟ ايوا يلاه جمعي راسك، وهاد المشية راه على حسابي. ايوا جمعت شاكوشي وحوايج ولادي ورزمنا رزامينا وباتو عاد ريوسنا. لي غدا الصباح بكري مشينا لبلاصه البيكوب وركبنا ومشينا لسيدي مبارك. ولا اني ملي مشينا لتما كرينا واحد البيت، وكرينا بيت واحد بيني وبينكم، ما كاين ما نخبي عليكم. ما جاتنيش نكري انا بيت وهو بيت، اللهم نكري بيت واحد. ايوا تسارينا وشرينا الحلوة المزوقه والملونه والمخطه، وكلينا وشبعنا، ودينا معانا حتى حنايا شي حاجة من عندنا، بيضات نسلقوهم، دينا شي بركة زبيدات دينا. ودوزنا النهار الاول، درنا الكاميله ديالنا تما انا والدراري وهوايا، وفي الليل تنباتو في محل واحد. وانتم عارفين صافي حسبنا راسنا راه حنايا مجوجين. ايوا ودوزنا اللويله الثانية. حيت عظامي ارتاحوا ليا تما. قلت له نزيدو اللويله التالية واخا غالي شوية الحال، ماشي ساهل على الانسان في العروبية يخسر الفلوس وما عندهمش منين يجيوه. وديك الساعات في ديك اللويله الثانية قلت له شوف دابا نهضروا واقعيين، انا واحد المراة وسمعتي نقية ووليداتي، وتنت راجل الله يعمر لك الدار. ايوا المثل تيقول لك خطب لبنتك وما تخطبش لولدك، وانا تنخطبك ليا، انت ما تلقاش ما احسن مني وانا ما نلقاش ما احسن منك. انا تفارقت مع راجلي وتنت تفارقتي مع مراتك، ودابا انا وياك تنتفاهموا، ناقصنا غير الزواج نتزوجوا باش ربي يبارك لينا. قال لي انا كنت بغيت نقولها لك ولكن ما قديتش، خفت ما نعرف. قلت له ما كاين ما نعرف، رجلي على رجلك للدوار وغادي نتكاتبوا ونديروا اللي حل الله. قال لي والو، كلامك هو الكبير وعلى راسي وعيني، انتي مغطياني بالخير وما نقدرش نقد نهز فيك عيني. قلت له تا انا غنديرك تاج فوق راسي. ايوا مشينا ديك اللويله بتنا اللي غدا، مشينا جمعنا شواكشنا ومشينا بحالنا للدوار، مشينا لعند العدول كان في القرية، تكاتبنا وجيت بحالاتي لداري. ديك الخيمة اللي كانت عندي حيت شاد الحيط على الحيط، حيدنا ديك الحيط ورديناها خيمة وحده وسكننا مع بعضياتنا. ولادي كيقيلوا يجريو تما وانا كنقيل نبرم معاه الصوفه ونغزل ونجو ديك الجلالب والحنابل وكل نوع بغيتوه، اللي يخطر لكم في بالكم واللي ما يخطر لكمش. ديك الجلابات اللي حد الكتف مخطين اللي كيلبسوهم حد الركبة كانوا عليهم الاقبال، كنا كنجوهم بزاف باللوينات ودرنا لاباس، ريبنا لك ديك الخيمة وقرقرنا لك واحد الدار قدها قداش، ودرنا بهيمات باش تحنا يكون عندنا شوية الحليب والزبده، حيت كانت عندي واحد البقرة يابسة اكثر من وعدي وقاقفه خارجين، حيت قاتلها غير بالجوع. كنديها الرعيات نقيل نتحارد معاه في الجناب ديال البلاد، الراعيه مسكينه ما كتشبعش في كرشه، قتلها الجوع، كراوعه خرجوا اكثر من كراوعي. هكا كانت نافعاني، كنعصر من هذيك نص يطرو د الحليب ندير بيه قهيوه لولادي ونشيط شوية نبقى نروبو باش ندير منه سمينه. ودابا الحمد لله درنا شله بقرات وشله نعجات وشرينا واحد الغطار ولينا كنتفلحوا فيه الفصه والبرسيم باش نوكلوا بهيماتنا، ولينا ناس فلاحة من داك الشي الرفيع. وشدينا واحد البقيعة من مورا الدار زربنا عليها ودرنا فيها قويقات، واحد الخطيطات ديال الفول، ميطيشه، بطيطه، فليفله حارة، نعينات، قصيبرات، بصيلات، تويمه. المهم ما نعاودش لكم كيفاش ديك دايرة ديك العرسه، حوضنا عليها مزيان وكنسقيوها وزربنا عليها، اللي بغيتوها تلقاوها في ديك العرسه. من بعد ما كنت ضعيفة ومكاكفي خارجين وليت قدي قد العودة بحرا كنزيد. بيجاماتي اللي كانوا عندي ما بقاوش كيجيو قدي، جاب ليا كل بيجامه يا بيجامه باش بحرا ندخل فيها. لقيت غيواني ولقيت راحتي مع ديك الراجل الجديد، ما مخسر ليا شي درويش وتحت يدي. المراة راه بيني وبينكم كترقاق ولا كتضعاف ولا مقاقره كيخرجوا غير من قلة الشي ومن المشاكل، ولا لقات الراجل مسيطر عليها ومديرها تحت الصباط ومعيشها في القهره وفي الجوع، عاد كتضعف وكتولي حالتها هكاك. اما لقات الخير والهنا راه كتولي قدها قد البرميل. وهكاك وقع ليا انا. وهنا كتسالي الحكاية ديالنا. ما تنسوش تخليو لي رايكم وتسناوني في القصة الجاية.